FM، الكلمة ليك. فما ناس تقول شبيه ما تدخلش الرئيس، ما ينجمش يتدخل. علاش؟ معناتها خرج على انسان، خرج على مع حد من ما ينجمش يحكوا فيه. قال له انا متنجم، يقول فيها في الاجتماعات ويعرفوني قيادات تاع نداء تونس، يعرفوا الكلام هذا، ما ينجم تنجم تنحي، قالها حتى للرئيس كان بالدبابات، ما تنحيوا لي نداء تونس كان بالدبابات. كان بالدبابات. اي بالدبابات وبالجيش، كان تحبوا تنحيوا لي نداء تونس جيبوا لي الجيش. هذا كلامه في قعداته، في قعداته في اجتماعات راهو. واضح. معناتها هذا هو هذا نداء تونس، هذا حافظ قايد السبسي. اما بين الثرى والثريا. Cap FM، الكلمة ليك.